بسكيت. شنو دولة شنو؟ تعال بسكيت. شنو حشد؟ تعال. ها؟ جيبها جيبها جيبها. حكومة فايته وياك. جيبها. شنو؟ حكومة وياك. تعال تعال تعال، وانت ابوك حسين خياط. تعال. الو، السلام. تعال تعال، انت ابوك حسين خياط. السلام عليكم، تعال بسكت. تعال. قهوة. لك تعال، وجاي نحشاك ابن الكلب. سوى طبعا ابن الكلب. شو ما يجيني؟ تعال. هذيك. دو كريم. تعال جيب الطوبه، تعال خذ الطوبه تجار. اعطيني اياها. هاك. يلا يلا، سوي شنو قليله. وخر اخر، كانت بحلقة وكضيتها. شنو قنينه سيد، سوي قل له شنو قنينه، سوي شنو. يا اخي ما ياخذ كلامك، قوة هي. سوي شنو قنينه، سوي شنو قنينه، سوي شنو قنينه. لا قلب هذا كنا بدبي السالفة. تعال تعال. بس سوي شنو قنينه. سوي سوي. هاي هيك، هاي تتذكرها. عمو وين مساكن ساكن؟ تعال سوي. جيب الطوبه. سوي سوي روحك ميت والله. تعال جيب الطوبه، يلا جيب الطوبه، تعال يلا جيب الطوبه، عافية عافية عافية، عمي ميسي ما يجيبها، تعال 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 جيبها، تعال يلا تعال تعال. ما ياخذ حكيك لو تموت وعلي. ها لا يستحي. لا اخوي، اعتمد على روحه بعد، انت طششته طششته، انت طششته، اعتمد على روحه، انت طفيت، قال لك هو انا مشتغل. حسين، انت جبت لنا قهوه، قلنا لك نريد اكل احنا. هسه نطلع غير استوى كنت انا مسافر. اي. تطلع مصيبة. ثلاجه ايش بيها؟ اسمع، واحد اثنين ثلاثة أربعة قهوتين. احنا اربعة وجايب ثلاثة. ها وحده. ثلاجه ايش بيها حسين؟ ها والعباس كل شيء ما بيه، هسه جينا. يا أخي أنت تحب البثيث. بعدني مبدل. والله تاخذ بثيث الدب. تعلمني عليه حاتم، طيب. او علي بعد كلب مالته، شنو ما تقول لي عم عندنا بزون احنا؟ او تطبخ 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 البزونه، تطبخ عندكم. بسكت، تعمل نفسك ميت. انا كل ما اجي متعود لازم اعطي مصرف الرفيق والعب. ما غطيته خمس ورقات احمد. ما يخالف، تستاهل. لا. علي غير بنت اخويا ما لا يقول لا. والله والديك. وطيها لها هاي. والله والديك، والله والديك. بالعافية. باع الغمازه مالت حسين. هذا فيديو فيديو. انا عندي غمازه والله سيد ياسر. بس ما مبينة. بالله اعصر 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 سمسم. كل شيء ما عندي. بالله بس اعصر، شنو حاصرينك وما غمازه تسم بام الجاي ما. سيد ياسر راد يطلب اكل، قلت له ما نريد، نريد تمن وماش وروبه، لان تعرفون احب هذا التمن الماش والروبه وبوتيته، بس هو شنو طالب هذا كله. عود احنا ردنا نتعشى ام حسين، بس السيد قال لي مدني طماطه يم اخويا، بس باعوا هذا اطيب اكل ممكن تاكلونه بحياتكم. والله زين ما طلب. سمسم، اعذرنا على القصور. او علي، انت ام اللي انا تعرفني تجيني هناك حسين، يمتى يسوي لك ام اللي يا حسين؟ يا بريد حسين، انت وين طب كنت وين طب؟ اخوي احنا مو يمك، احنا يم حسين. يعني انت شنو؟ اي، يمتى تسوي لنا ام اللي؟ والله انت يمتى تسوي لنا؟ ما انا اسوي نفس الصينية. لا لا اخوي، اريد لي منك. السيد برا ذاك اليوم هنا. ذبيحتك هنا والامام على كفو كفو، اقول لك انت مجرب هنا، مديتين هنا انا واخواني. مو مديت 50 صينية هنا. هلا بصيتك اللي مدوخ راس الشط ساقك ما تعال تعال، ما شفتك، تعال. قل له شنو حصلت؟ تعال سلم، هاي جنطه صار مالتنا. ملابسه ملابسه. هاي تربيه السعودية. ان شاء الله من الله. هاي جنطة حساني، راح يسافر للسعودية. ها شور راح تروح السعوديه؟ راح تروح البيت الله غير؟ كان شنو بعد؟ عمره مقبوله وندعينا. ان شاء الله. وش بلا افتح الجنطه؟ نزورك الحجاج. يعني دا يا شمشم، يعني شو تقول، يزورني لو لا؟ شلون ما يزورك؟ والله زين جنطه. دير بالك لحدي لا تطشر. والله حلو، والله حلو جنطتي. ممكن. وين ملابس؟ ماكو ملابس. صدق. ابو علي. جايب عراقي، من جايب عراقي؟ من جايب عراقي؟ غير راح تروح للسعوديه ريال. كلها حبيبي. عباساتك. ايش قد؟ مواليد حساني. حساني ايش قد مواليدك؟ هذا يمك بس مو ولا يبقون. ما نطلع اسم امك. لا لا يبقون تخاف. الباسورد. وين مواليدك؟ زلمه كبير. يا ناس. شيبت. عمي راح نعطيك ماسه لعند السيد. سيد. وين ماسه؟ ماسه على ارض تقول هيك. لا راح حسان ايش قد هذا السيد خليت له بالجنطه؟ ايش قد؟ هاي 500,000 صرفهن دولار وادعي للسيد. ابو رفيف يلا. شنو ورق الحساني؟ ولا كان هم حسن. اسدها لو شنو؟ ها؟ لا اي لا حسين يخليه. لا. 100 دولار اللي اعطيتك اياها من الساعه وين؟ فلوس عطرين يلا. 100 دولار وين؟ لا خلونا مو تجيبها بشقي. مو اخذ اول شو اسمه معود، هي كيكه واحده تكفي اسبوع. لا يبوقونه، لا يبوقونه. لا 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 هاي. طيب يعني. خليها 100 دولار. لا شقد؟ سيد لا. ليش سيد ليش؟ مزور. مزوره هاي من السعدون. من الطوزه. اذا مو مزور يعطيك راسك يعني. تعال. طلع عشرات. حسين طلع. نطلع. تعال. كم واحد طاق؟ مثل ابوك، مثل كم واحد طاق؟ ابوك من يحسب شلون؟ زين ابوك من يحسب. بس قل قطع. 500,000. ها؟ 500,000. 500,000. ايه. صدق والله؟ والله. قضاها بس يلق لسانه. ايش وقت يحسب؟ تعال. تعال تعال حسن هو. لا تعطي 10، تعطي 100 دولار نص نفر. والله اعطي شنو؟ يلا. 3000 ما ادري شنو. قول شلون؟ شوف هذا السحر. شوف. هاي 100 دولار، هاي 100 دولار. لا. طاح حسين ايش قد؟ هاي خاب شنو؟ واحد. شنو؟ بس تقول يا الله كان غلط. حتى لا تجيب. طاح حسين ايش قد؟ هاي خاب شنو؟ واحد.